أنا بامُر بحالة نفسية سيئة جدًا بسبب استغلال شاب ليّا، كنت باحبه جدًا وأنا بنت، وكنت بنت ربنا، لكن وقعت في الخطية معاه. أنا كارهة كل حاجة في حياتي وسِبته، وحاليًا باعاني من مرحلة صعبة في الاكتئاب، ومش عايزة أعيش وأكمّل حياتي بالذنب ده. حاولت أنتحر مرتين، أنا تعبانة جدًا، وفكرة إن بقيت كده مش راضية تروح عن بالي، وفهمت دلوقتي وجع داود وبكائه على خطيته اللي فضلت طول حياته قدامه. هل لو سبت الدنيا ومت هل ربنا هيقبلني؟ أنا مش عايزة أكمل حياتي وأنا خاطية. بنتي حبيبتي اسمعيني، انتي مش خاطية. انتي كونك ان انتي تعترفي ان انتي غلطتي، خلاص انتي ما عندكيش خطية. احنا بنقعد نقول انا خاطي انا خاطي انا خاطي عشان بعمل خطية جديدة، مش عشان انا خاطي امبارح. انا اعترفت فخلاص الخطية اتشالت خالص، انا ما عنديش خطية. يعني تلاقي الناس حتى اللي يروح يقول لك ايه، انا مش عارف اعترف لان كل مرة بعمل اللي قبل كده. اللي قبل كده مش موجود، اللي قبل كده ليس له وجود. انت بس غلطت من ساعة ما اعترفت اخر مرة، هو ده الغلط، هو دي الخطايا اللي عندك. انت زي البيبي المولود من المعمودية، ما عندكش اي خطية. انا حزين عشانك، انا زعلان اللي حصل لك ده. ربنا يسامحه، ربنا يتوبه، ربنا يرجعه لعقله علشان يرجع لربنا. بس انت يا حبيبة ربنا، ويا انت يا بنت ربنا، غالية عليها قوي قوي. صدقيني، اذا كنت انا بحاول امسك دموعي عشانك وانا معرفكيش، امال يسوع اللي بيحبك ويعرفك كويس يكون بيعمل ايه؟ صدقيني يسوع حضنك، صدقيني يسوع عمال يبوس فيك ويقولك انسيها يا بنتي، انسيها، كملي حياتك. حياتك اغلى بكتير جدا جدا من انك تقضي عليها. حياتك دي مش ممكن تبقى اخر خطية في حياتك ان انت بتقتلي نفسك، خطية قتل. لا يا بنتي، اوعي اوعي تفكري في الانتحار. فكري ازاي تخشي السما، ازاي تقربي من يسوع. الاكتئاب ده يجيلك طول ما انت بتفكري في اللي انت عملتيه. اللي عملتيه اتمسح، صدقيني ملوش وجود. الاثار موجودة، لكن ولا يهمك، مفيش مشكلة. هتتجوزي وتعيشي ومفيش اي حاجة خالص. يعني ياما غيرك ملايين حصل معاهم كده، ياما غيرك غلطوا، لكن يسوع قومهم من غلطهم وبقوا أقوياء. ويقول الكتاب سأعود بقوة أعظم، زي ما قال حتى يوحنا ذهبي الفم. أيوة، هتعودي بقوة أعظم. ما فيش خطية تذلك، ما فيش حد يوقعك ويوصلك لغاية إنك تحاولي تنتحري. لا، أنت قوية بالمسيح، أنت حلوة قوي، أنت حلوة قوي في عينين ربنا. قولوا له يا رب أنا عارفة أنا سوداء بالخطية وجميلة في عينيك عشان أنت بتحبني. لا يا حبيبي، حينما أنا ضعيف حينئذ أنا قوي. أنا متأثر جدا ليكي وحاسس باللي أنت بتعانيه، بس سيبيه ورا ظهرك، ارميه كله. قولي أنا قوية، وفكري في ربنا اللي مقويك ومديكي نعمة. صدقيني هتبقي أحسن من ناس كتير، صدقيني. يعني ثقي في الكلام اللي بقوله لك. ياما شفت الناس زيك كده وقاموا، ودلوقتي تشوفيهم تفرحي بيهم كده. ما يهمكيش باللي فات، عيشي المستقبل مع ربنا له المجد، وانا متأكد انه مش هيسيبك ابدا. وبرغم ضعفك وبرغم اللي حصل كله هتلاقي نفسك قوية جدا، وحياتك هتتغير خالص، وانت هتبقي جميلة قوي، صدقيني.